شوف ذا الهايلكس الله ياخذه حسبي الله عليه. الله يلعنه تو صدمني، الله يلعنه صدم الناس. حسبي الله ونعم الوكيل. عدم الناس عدم. شوف شلون شوف حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله. تبي تجلد حاس الداير حوس. حسبي الله عليه. حسبي الله عليه يا جماعة. لا حول ولا قوة إلا بالله. وخلوا أنا بيدري ذا الزاحف ذا ما أدري إيش يبي يوصل له. صدم العالم وذبح له واحد وطاه. وقف الدايري وش يبي يعني؟ حسبي الله عليه. حسبي الله ونعم الوكيل. صدمني وصدم العالم. الله ياخذه. جاي يشوفه في نفسه. حسبي الله. شلون واقفه؟ شوف ايش مسوي في الناس. الله ياخذه. شوف الدايري شلون. أعوذ بالله. حسبي الله عليه.